يا جماعة الخير صلوا على النبي. اليوم احنا بمكان حصلت به أكبر كارثة إنسانية على مستوى العالم. اليوم احنا بمدينة الموصل، مدينة الموصل اللي شافت كوارث، وجوها ناس متطرفين ودخلوها وحاولوا انهم يمتلكون هاي المدينة، بس الحمد لله والشكر ما قدروا. طبعا بفضل أصدقائي اللي هنا قدرت أجي لهيجي أماكن، لأنه هي أصلا يعني ركام مثل ما راح تشوفون كوارث صايرة بهذا الفيديو. أتمنى منكم، طبعا ما طول الحديث، طبعا دا ألهث بسبب التسلق والأماكن اللي صعدناها. أتمنى منكم تشروها الفيديو على أكبر مستوى تقدرون، حتى الناس تشوف اللي ما حد شايفه قبل. تعودتوا علي دائما مثل اسطنبول وغيرها أنقل لكم الواقع. اليوم راح أنقل لكم صورة واقعية من هذا المكان اللي أنا بيه، الجانب الأيمن من مدينة الموصل، واللي هو آخر مكان تم تحريره. بس راح تشوفون مناظر للأسف يعني فعلا تحزن القلب. ولا تنسى إذا تشاهد القناة لأول مرة لا تنسى الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس. يلا خلينا ندي جولتنا. وهسه بطريقنا متوجهين للجانب الأيمن. طبعا هذا يسموه الجسر الحديدي أو الجسر العتيق، من أقدم الجسور الموجودة بالموصل. طبعا دخلنا باحد الاسواق الشعبيه اللي راح اصور لكم اياها، ومنها تبدي الكارثه. شوفوا هاي الاماكن اللي كانوا بيها اللي ما يخافون الله، بدون ذكر اسماء. خل اطلع لكم هاي فوق اوضح. شوفوا الله يساعد الناس اللي كانت هنا، لا حول ولا قوه الا بالله. شوفوا الله ما يرضاها. هاي شنو هي المنطقة سوق؟ شنو اسمها بالضبط؟ الموصل القديم. هذا الموصل القديم. الموصل القديم ابو فهد. شوفوا هناك كانت طبعا الحروب والقتال، معارك طاحنة صارت بهالمكانات هذه. لا حول ولا قوة الا بالله. طبعا بالمناسبة صديقي والمتحدث احد اللي شاركوا بحروب التحرير وحرروا الموصل. هنا هذه المناطق كانت قاطع الجهاز مكافحة الإرهاب، قاطع أي دعم أي وصول لأي آلية عسكرية كان مستحيل. فتحريرها صار راجلة، وبالقصف وبالطيران يلا قدروا يحرروا. شوف هذا الجامع شنو؟ مستلبية من هنا. جامع المصطفى. جامع المصطفى. المصفى هياته. شوف آثار الحرب. شوف هذا التحفير اللي صار على طلقات. الاطلاقات، هذا كله اطلاقات. خراب، لا حول ولا قوة الا بالله. طبعا شوف طريقة البناء بهالمنطقة هذه، شلون يعني طبقات البيوت صايرة، اي ناس فوق ناس، اي تلال وبانين فوق بعض. هاي زينة هنا البيوت اللي قدامنا شوية. ايه بدينا نقرب على الشوارع الأعرض. اي شوفوا هسه اني بالجانب الايمن، الموصل القديمة اللي كان بيها القتال والحرب. شوفوا هاي جزء من البيوت اللي كان بيها القتال والحرب والدمار اللي صار بيها. شوفوا الجانب الايمن، وهذا امامنا الجانب الايسر. شوفوا منظر هذا الجامع. طبعا هذا الجامع قديم من ايام التسعينات، المختلطة التجمع قرب الإذاعة اللي قبل
قبل 2003 كان اسمه جامع صدام الكبير. وهذا هو النهر الفاصل. فوق هذا شو اسمه النهر؟ دجلة. تدري عن هاي أول مرة أعرف إنه هو دجلة. هذا نهر دجلة. تشوفوا هاي المناظر اللي للأسف هاي كلها بيوت قديمة كانت وبيوت ناس ومباني وذولا ما يخافون الله سووها بهالطريقة هاي، بسببهم صارت بهالشكل هذا. شوفوا هالمناظر الجميلة. شوف هذا الركام، هذا الأنقاض كلها كانت بيوت. اي إلى طلاب ثانوية الهدى للبنين التوجه قرب جهاز سكة الموت. لا حول ولا قوة إلا إلى بالله. طلاب ثانوية يعني شوف هسه أنا دا أشوفها بعد ما صار تعمير بالمدينة، وصراحة دمي احترق وانقهرت، فما بالك قبل شلون كانت بعد انتهاء الحرب مباشرة. شوفوا احنا حاليا بالمنطقة اللي كانوا محصورين بيها الإرهابيين. شوفوا هنا كانت آخر نقطة انحصروا بيها قبل ما تجيهم القوات الأمنية يعني ينهوهم تماما. شوفوا طبعا ما راح أقدر أنزل للغرف جوا لأن تشوفون الركام اللي موجود صعب واحد ينزل بيه. شوفوا شوفوا هنا هاي آثار الإطلاقات المدافع الخفيفة، وهاي آثار باقية مال قذائف هاون. هاي الدائرة اللي تشوفوها قدامكم، وهاي بقية المناطق اللي هو الجانب الأيمن من مدينة الموصل الحدباء. أثناء ما نتجول بالسيارة قلت خلي أفوتكم الداخل أحد البيوت. نتوكل على الله. هاي البيوت اللي كانوا مستقرين بيها، واللي يا الله اللي كانت هي المقر مالتهم مقراتهم. شوفوا شوفوا خلينا نحاول نروح لهناك، بس لازم ادير بالي لانه ما نعرف هل انه هاي الارض مليانه لو. شوفوا شوفوا وين كانوا. شوفوا شوفوا طبعا الوقفة صعبة بس متوكلين على الله، ودا احاول ادخل بيكم لجوه. الله اعلم هاي كانت سجونهم او يعذبون الناس المساكين هنا. شوفوا وهسه نزلنا من السيارة دا أراويكم أيضا هذا الجامع اللي كان يتواجدون به بكثرة. هذا اسمه. اللي متابع البث المباشر أو القنوات الإخبارية اللي كانت تنقله بخصوص الحروب الدائرة هنا بالموصل راح يعرف هذا الجامع. شوفوا هاي المنطقة المقابلة. خلينا ندخل ونشوف. يا الله شوفوا شوفوا
شوفوا هاي كلها اطلاقات حربية. شوفوا هذا تأسس سنة 1225 هجرية. القبة وعدها قدرت تصمد بهالحروب اللي دارت هنا. هذا المحراب وهسه هاي احد الازقة الداخلية بالجانب الايمن من الموصل القديمة. ايضا ترجلنا من السيارة وردت اراوي لكم اياها. طبعا هاي الراد لها تسلق مو لعب. يا الله شوف شلون مدمرة بهالطريقة هذه. هاي يعني تحتنا كلها هاي الركام اللي تشوفوا يعني عادي انه تكون موجودة جثث لحد اليوم، لانه للحين مثل ما تفلشت بقت. شوفوا طبعا التسلق والمشي بين هالركام يعني لا تتخيلوه سهل ابدا، وهالشي كله مرافقه تصوير. يعني يجوز بالرؤيه بالنظر سهل، بس هسه اللي دام شبياني لا يعني فعلا صعب. يا الله يا الله. شوف الديانات المسيحية. هاي كنيسة كانت والأزيدية والصابئة المندائيين. مبنى تراثي ما جريها اي قصف او اي شيء، باقي على حالها. زين هم زين. ايوه حتى على الأقل ينشال هالركام يبقى مبنى من المباني محافظ على نفسه. هو اي شغل بلكي الله ترجع الامور كما كانت عليه. خلينا نطبل احد المباني نشوفه شنو وضعه. لا حول ولا قوة الا بالله. طبعا اني ما جايب وحدي، يعني جاي ويا اصدقائي اللي هم اهل المدينة واهل الموصل، ولا لو جايب وحدي لا اقدر اصور ولا اقدر اوصل لهالمناطق اصلا. فبارك الله بيهم انه خلونا نشوف هيك اماكن.
صفوق ما ادري شلون اجازيك على لازم يصعد. هسه اصعد. خلينا نشوف هذوله. الله يسلمك. طبعا صفوق دا احكي وياه اخوي، طبعا علاقتي بيه من 2006 لليوم. شوف آثار الحرب. هذا عندك صاروخ مع القاعدة، بس طبعا خربان. هذا عندك مع الهاون، بقايا قنبلة الهاون هذه اللي هي هاي، خلينا نشوفها. هذا هاون قذيفة. باقي مالته. هذا صاروخ. هذا مال القاعدة بس خربان تالي. ولدنا هسه طاق علينا. لا تستبعد انه تلقي قطع لحد الان. قطع يعني شنو؟ بشر؟ لا. ها. ممكن بشر وممكن سلاح. اسلحة. هذه الجنطة شنو؟ بقايا آثارهم هم؟ أقول لك هاي الجنطة بقايا آثارهم. جزء من أهل البيت بس بقايا. لا مبينة جديدة هاي. جايك. شوف وين ما نمشي بقايا الهاونات. هذا شوفوا هاي قذيفة هاون. هاي ايضا. هيك شيء. شوف هسه هذه غرفة. اي. تدخل عليها. اي. إذا كان أكو أثر ما راح تلقيها ذاك. مثل القبو، بس هو خاص بالطابق الثاني. طبعا احنا هسه حاليا بالطابق الثاني. حلو. هذاك القبو أي. صغير ما يطلع على الطابق الأرضي. اي. بعد وين يوديه؟ مو عامل. شوف. ماكو عشان قسمته. يختلون بيها، يتخبون يعني؟ مال ختل مخزن. هو ممكن اهل البيت مسوي مخزن مال اكل مال. اي. وذولا من يجوا يستخدموه يختلون بيه. الله اعلم شنو استعملوا عليه. شوفوا هاي طبعا ضربات اطلاقات ناريه مو؟ هذه اطلاقات ناريه. تعال شوفوا هنا. يعني خلينا نوضح صوره للمتابعين. هم كانوا يتخبون هنا والقوات الامنيه تجي من برا ويصير اطلاقات النار مو؟ المداهمات كانت تكون هنا. دول اللي ما يتسمون تلقوهم مثلا خاتلين هنا ويجوهم الابطال من برا، تصير بهالشكل هذا. شوفوا هذا الدليل. شوفوا اكبر دليل انه هاي المناطق والاماكن ما حد جاي لها.
شوفوا اي مبين من الاحجار اللي موجود على الدرج، ولا كان احد نظفها مثل ما بدنا نسوي هسه. هسه صديقي قام ينظف بالاحجار هاي الحطام اللي موجود حتى يسهل الوصول. شوفوا اذا من تحررت الموصل لليوم هاي اماكن ما حد جاي لها. شوفوا هذا اكبر دليل، انا متاكد الحطام اللي موجود جوا اكو جوا جثث. خلي ننزل هذا القبو ونشوف شنو اللي موجود بيه. والله هذا ذكرني بمدينة الجن اللي بكبدوكيا. شوف لحد الآن الأغطية والملابس شوفوا طبعا خلي أصير من هنا حتى يصير ضوء. شوفوا هاي غراضهم لحد اليوم. هسه جبتكم الأهم معلم من معالم اللي صارت بذاك الوقت بالموصل، ألا وهو الجامع الكبير النوري اللي ألقى الخطبة به هذا زعيمهم. هو هذا كان هنا، بس للأسف ما راح أقدر أدخل وأصور لكم لأنه مغلق من قبل القوات الأمنية. هذا هو شوفوا هذا. وهسه اقعد اشرب شاي طبعا بمكان الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله. هناك شاي خانه قاعد اشرب بها الشاي بالقرب من جامع النوري. بس شوفوا الدمار، يعني فعلا الجانب الايمن من مدينه الموصل الله يكون بعون الناس اللي كانوا بيه. ولهنا اعزائي المتابعين انتهت جولتنا. ان شاء الله يا رب اكون وصلت لكم فكره بسيطه عن هذا الدمار وهاي الكوارث اللي صارت بين الناس هنا، واتمنى توصلون هذا الفيديو الاكبر عدد ممكن، لايكات وتعليقات ومشاركات، وانتظروني بفيديوهات جديده بالعراق. وشفتوا يعني هذا الفيديو ما حد نشره قبل، هاي اماكن ما حد جاي لها قبل، انا متاكد كون انه شفتوا الانقاض بعيونكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.